حلوة اللعبة؟ صدق يعرف ده صدق يا خضرا. هاي ثلاثة. هاي ثلاثة. أربعة. فزت قبل أختي. بس اللي بتفوز أول. لا تعادل يا بابا، هي 4 وانت 4، تعادل. نعيد التحدي هالقطية. ليش؟ بابا بس اللي بتخلص أول بتديها الجائزة. لا هيك تعادل. بابا بس أنت هالقدك ترفع واحدة. لا ما قلنا نعيد. اصبري. يلا. هلا تعادلنا، بدنا نعيد اللعبة مرة ثانية. اللي بصيد 5 هو الفائز. كم يا رغد؟ 4. لا بدون تقاتل، العب بسرعة. ايش اخر واحدة؟ مش دعوة، كل واحدة مرة. لا يا ديمة، ليش تضرب اختك؟ معنا غشاشة. خلاص يا ديمة هي الفازت يا بابا. لا غشاشة هي قامت تبعتي يا ديمة. مبروك يا رغد، انت فزتي يا بابا. كم واحدة؟ عديهم شوف. 5 1 2 3 4 5. ديمة 3. لا أنا كانت أعطي 4. لقيتنا ندي الجوائز للفائز الأول والفائز الثاني. أول إشي بندي الجائزة إيش؟ للفائز الثاني. خذ يا فائز ثاني. هذه لديمة شطور عشان فازت. والفائز الأول هي له إيش؟ هذه. وهي كمان هذه لمين هذه؟ الفائز الأول برضو. وهي هذه كمان برضو للفائز الأول. وهي كمان هذه للفائز الأول. وهي هذه لمين اديها؟ لديمة. الفائز الثاني. أنا بدي كمان واحدة. أديها كمان واحدة زيها. السيارة هذه لمين؟ لديمة. لمين هذه السيارة؟ لديمة. الفائز الأول. وإذا الفائز الأول بدي أديها للفائز الثاني هو حر. مبسوطين يا بنات؟ حلوة التحدي؟ المرة الجاية أنا بفوز عليها. عشان هذيك المرة يوم تحدي الكهف أنا فزت على أختي.
يلا يا رغد، إذا عجبكم الفيديو إذا عجبكم الفيديو اضغطوا لايك. رغد يلا. إذا عجبكم الفيديو اضغطوا لايك. لا تنسوا ترنوا على الجرس ويطلع لكم رغد وديمة جداد. مبسوطين يا بنات؟ ولا تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك وشير، ولا تنسوا تضغطوا على الجرس عشان يطلع لكم فيديوهات ديمة وديمة أكثر، عشان يطلع لكم فيديوهات جديدة. مع السلامة. ولا خذ الخضرة، خذ الزرق. ماذا بها؟ أها. سلام. أدي أختك يا ديمة، ديمة اديها أختك. ما نرمي القمامة على الأرض، لازم نحطها أي إشي عنا يكون مسكر. يلا المعلقة. عملنا غداوة اليوم. ماذا بها؟ يما صرصور. يما زيادتك مرة، هل عندنا كمان واحد عشان تاكل الصرصور مع الهذا مع الشوكولاتة. أنا تحدي أكل الصرصور. لا يومي. لا لا لا. واو واو. شوفوني يا ناس، كيف بتعمل تحدي بأختي. رغدونا الصرصور، رغدونا الصرصور صح؟ السمكة محلاها. يمي طعمها بطيخ.